السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 3. الهدف منه هو نتعلموا كيفاش نديروا الفاكتوريزاسيون تاع لي زيكسبرسيون بحال هادو، ونبداو على بركه الله. دونك قالوا لنا فاكتوريزي لي زيكسبرسيون سويفون، ونبداو ب A. دوك عندنا A هي 6x على بيسونس 3 موان 2x. دوك هنا اش كتلاحظوا باش ممكن نفاكتوريزي، كاينه هنا 2x وكاينه هنا 2x. هاد 6 هي 2 فوا 3، وهذيك x على بيسونس 3 هي x فوا x كار. اذا هنا كاينه 2x هي، وكاين هنا 2x غادي نفاكتوريزي بها. اذا حيد هنا 2x، شوف شحال غيبقى، غتبقى لنا 3 x كاري. وهنا الا حيدتي 2x بحال هكا، الا خبيتها غتبقى لك الموا هي موانزه. مزيان، غتبقاو معاه تساوي 2x. دابا هذيك 3 الا بغيت ندخلها للراسين، الا بغيت ندخل لها ودي او كاري، غتعطيني هي الراسين 3. هادشي كامل او كاري، وهذيك يقدر نرجعها هي او كاري. هنا الراسين تاع 3 او كاري هي 3، و اكس او كاري ها هي. دوك شنو هي الفاكتوريزاسيون تاع ا او كاري موان بي كاري؟ هي ا موان بي لو تو فاكتور تاع ا بلس بي. من اخرى هي الراسين 3 اكس موان 1 لو تو فاكتور تاع الراسين 3 اكس بلس 1. دونك هذه هي لا فاكتوريزاسيون تاع ا. الور ا ايكال. مزيان، نمشيو لبي. هاد الفيديو غادي يكون طويل شي شويه. دونك اون بي تيكال شنو؟ هي 25 اكس كاري ناقص 16. هاديك 25 نقدر ندخل عليها او كاري، عطاتينا هي 5 اكس كاري. 5 أس راه هي 25، و اكس كاري هي 4 أس هي 16. دونك هذه كتكتب على شكل ا موان ا او كاري موان بي كاري. هاد ا كاري موان بي كاري الفاكتوريزاسيون تاعها هي ا موان بي، كلشي فاكتور تاع ا بلس بي. دونك هذه هي الفاكتوريزاسيون تاع بي. الور بي. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا غنمشيو للسي. قلنا السي قال شنو؟ عطاونا السي هي 4 موا شنو؟ 2 موا اكس لو تو او كار. اذا الا رديت في البال هادي، هاد الاربعه هادي نقدر نكتبها على شكل جوج موا اكس او كار. اذا هادشي كيتكتب على شكل ا او كاري موا بي كاري. هاد الجوج هي ا، وهادشي اللي وسط سميتو هو بي. دونك الفاكتوريزاسيون تاعها اشنو هو جوج ا موان بي موا و بي. هنا بي فيه بزاف، دونك ديرها بين قوسين. كلشي عامل ل ا زائد بي. بي عندي هي جوج ناقص اكس. دونك غنحاول نحيد الاقواس. دونك تعطينا هي جوج ناقص جوج ناقص جوج هي ناقص مع ناقص تعطينا زائد اكس. كلشي عامل تاع جوج هنا زائد، احيد الاقواس. غتمشي لنا هادي مع هادي، غتبقى لنا اكس عامل لربعة ناقص اكس، وهذه هي لا فاكتوريزاسيون تاع السي. دونك سي ايكال. مزيان، نمشيو لديك دي. دي عطاونا لنا هي اكس على بيسونس 4 موان 2 اكس كار. دونك اش كتلاحظوا باش ممكن نفاكتوريزي؟ اشنا هي اكس على بيسونس 4؟ هي اكس او كاري فوا اكس او كار موان 2 اكس او كار. دونك اكس كاري كاين هنا وكاين هنا، نقدر نفاكتوريزي بها. خبيها وشوف اش غيبقى. غتبقى لنا هنا اكس كاري، وهنا غتبقى لنا موان 2. ولكن شوفوا معايا هادي بوحدها راه باقي ممكن نفاكتوريزيها. هي اكس او كاري، شي حاجه ندير ليها او كاري وتعطيني جوج. انا غنطبق هادي
سي اكس بوزيتيف، الا كان اكس بوزيتيف راه اكس كتساوي الراسين دو اكس او كاري. دابا عندي اكس في هاد الحاله هي جوج، دوكا تعطيني الراسين تاع جوج او كاري. دوك لا فاكتوريزاسيون عطاتنا هي اكس كاري فاكتور اشنو هادي كتكتب على شكل ا او كاري موان بي كاري. لا هي الاكس موان بي اللي هي راسين دو لو تو فاكتور تاع ا اللي هي اكس بلس راسين دو. دونك هادي هي لا فاكتوريزاسيون تاع دي. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا غندوز لديك او. عطاونا او هي 9 اكس كاري موان 6 اكس بلس 1. اذا هاد النافله هاد ندخل الا بغيت ندير لها او كاري تعطيني 3. شي حاجه غندير لها او كاري وتعطيني 9 هي 3. مزيان. موان 2 فوا اكس فوا 3. هانا نشوف هادشي اللي درت صحيح. 3 او كاري هي 9 اكس كاري ها هي الموان ها هي 2 فوا 3 راه هي 6 و اكس هي 6 وهادشي. دونك هاداش كتلاحظوا كتكتب على شكل ا او كاري ناقص سمحوا لي عافاكم واخا هنا هاد السيس هادي نضرب على هادشي. هاد السيس هي شنو هي 2 فوا 3 اكس فوا 1 بلس 1 او كاري. ما درت والو غير ديك الان كتبتها على شكل ا او كاري. دونك اش كتلاحظوا كتكتب على شكل ا او كاري ناقص 2 ا فوا بي زائد بي كاري. دونك هادي شنو هي 3 اكس موان زان لو تو او كاري. علاش الموان؟ لان كاين هنا موان 2. دونك هادي هي الفاكتوريزاسيون تاع او. مزيان نمشيو لاف. قلنا اف شنو هي؟ عطاونا هي 25 اكس اس 2 زائد 20 اكس زائد 4. اذا نتبعوا شنو غندير. شي حاجه ندير لها اس 2 وتعطيني 25 هي 5، وشي حاجه ندير لها اكس اس 2 ندير لها اس 2 وتعطيني اكس اس 2 هي اكس زائد شنو. هاد 20 غادي نفرقها هي 2 فوا 5 اكس. هنا اكس هي 2 فوا 5 هي شحال؟ هي 10. هنا عندي 20 دونك نضربها في 2 وهاد الربعه راه هي 2 اس 2. دونك هادي كتكتب على شكل ا اس 2 زائد 2 ا فوا بي زائد بي اس 2. اذا هي 5 اكس زائد 2 كلشي اس 2. هذه هي لا فاكتوريزاسيون تاع اف. الوغ اف اتجاه. نمشيو لديك الجي. دونك عندنا الجي شنو هي اكس او كاري على 16 زائد اكس على 2 زائد 1. دونك شي حاجه ندير ليها اس 2 ونلقى 16 هي اكس على 4 كلشي اس 2 زائد. تبعوا باش ندير مطابقه هامه خصني 2. انا غنضرب في 2 فوا شنو. هنا 2 ما كانتش عندي غنضرب فيها ونقسم عليها. عطوني هي اكس على 4 كلشي اس 2. هنا دابا ملي انا نشوف واش هادشي اللي درت هنا عندي 2. انا نقدر نسامبليفيك 2 مع 2 غتختزل غتبقى، ولا غتختزل 2 مع هادي غتبقى لي اكس على 2 هي 61 هي. دونك داكشي اللي درت راه صحيح. زائد 2 فوا شنو هي 2 فوا 2 هي على 4 مضروبه في 1 زائد 1 اس 2. دونك هادي كتكتب على شكل ا اس 2 زائد 2 فوا ا فوا بي زائد بي اس 2. دونك هادي راه هي اكس على 4 زائد 1 كلشي اس 2. دونك هادي هي لا فاكتوريزاسيون تاع جي. نمشي لاش. قلنا اش ايكال شنو؟ عطاونا هي اكس زائد 2 او كاري بلس اكس او كاري موان 4. اذا نتبعوا شنو غندير. هاد اكس هنا شنو هي شي حاجه اس 2 اكس اس 2 راه هي اكس فوا اكس. شي حاجه اس 2 هي ديك الحاجه مضروبه في نفسها. دونك هادي غنكتبها هي اكس زائد 2 عامل لي اكس زائد 2. هادي هي المعنى تاع اس 2 هي ديك الحاجه مضروبه في نفسها زائد 2 مرات. وهادي شوف واش غندير هي اكس اس 2 ناقص 2 اس 2 ناقص هي 2 اس 2 راه هي 4.
عطنا هي إكس زائد جوج عامل لإكس زائد جوج زائد هادي راه متطابقة هامة، هادي متطابقة هامة أ أس اثنان ناقص بي أس اثنان هي أ ناقص بي عامل لأ زائد بي. دوك عندي إكس زائد جوج هنا وعندي هنا غادي نعمل بها. يلا نكتبها شنو غيبقى هادشي اللي حدا هنا إكس زائد جوج وهنا شحال غيبقى زائد هادشي زائد إكس ناقص جوج. مزيان دوك هنا هاد جوج مع ناقص جوج غتمشي غتبقى لنا هنا اثنان إكس. هاد اثنان إكس غنسبق علاش لأن الجداء تبادلي نقدر نسبق هنا غتعطيني هي جوج إكس عامل لإكس زائد جوج وهذه هي لا فاكتوريزاسيون تاع شنو تاع اش. نتمنى يكون مفهوم هادشي. دابا غادي ندوزو لديك اي عاد من بعد نرجع لديك ام او كيو نمشي لاي. قلنا اي شنو عطاونا اي شحال كتساوي تمايا هي 2 اكس موان زالو 2 او كاري موان 3 اكس بلس 2 لو 2 او كاري. دوك واش كتلاحظوا هادشي راه كيتكتب على شكل ا او كاري ناقص بي او كاري. هادشي هو ا وهادي هو بي. دونك لا فاكتوريزاسيون تاعو شنو هي ا موان بي. ها هي ا موان بي. عافاك هنا ضروري خصك الاقواس. دوك هنا لا درت ا ناقص بي عامل لي ا زائد بي. ها هي ا زائد بي. ها هي تا اكس. دابا شنو غندير غنمشي للداخل دول المعقوفات نحاول نحيد الاقواس. دوك غتعطيني جوج اكس ناقص واحد ناقص 3 اكس. ها هي وناقص مع زائد هي ناقص جوج. هنايا غتعطينا هي جوج اكس ناقص واحد. هنا غندير غير زائد غير نحيد الاقواس وصافي. هنا جوج اكس ناقص 3 اكس هي ناقص اكس هي ناقص اكس ناقص واحد ناقص جوج هي ناقص 3. هنا جوج اكس زائد 3 اكس هي 5 اكس ناقص واحد زائد جوج هي زائد واحد. دوك هنا ناقص مع ناقص نقدر نعمل بديك ناقص. عطاتنا هي اكس زائد 3 عامل 5 اكس زائد واحد وهذه هي لا فاكتوريزاسيون تاعي. الور اي على الفاكتوريزاسيون تاعها. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا غندوز للجي. قلنا جي شنو كتساوي هي اكس اس 5 زائد اكس اس 3 ناقص اكس اس 2 ناقص واحد. دوك اش ممكن ندير هنايا الا لاحظتوا معايا ديك اكس اس 5 شنو هي اكس اس 3 فوا اكس اس 2. عندي نفس الاساس الا جمعنا الاسين غتعطيني 3 زائد 2 هي 5 زائد اكس اس 3. هنا غنعمل بهاد ناقص عندي ناقص هنا وعندي ناقص هنا غنعمل بها عطني اكس اس 2 زائد واحد. هنا عندي اكس اس 3 وهنا عندي اكس اس 3 غادي نفاكتوريزي بها. دوك غنخبيو ونشوف شحال غتبقى هنا اكس اس 2 وهنا غتبقى زائد هي زائد واحد ناقص اكس اس 2 زائد واحد. هاد اكس اس 2 زائد واحد كاينه هنا وكاينه هنا غادي نعمل بها. ها هي غنسبقها اكس اس 2 زائد واحد عامل خبيها وشوف شحال غتبقى لك اكس اس 3 وهنا خبيها غتبقى لك ناقص واحد. مزيان هي اكس اس 2 زائد واحد. الا رديتي معايا البال هاد الواحد هادي راه واحد راه نقدر ندير لها اس 3. دونك هادي راه كتكتب على شكل ا اس 3 ناقص بي اس 3 ا اس 3 ناقص بي اس 3. هذه هي لا فاكتوريزاسيون. هي ديك البروبريتي الاخرى هي اكس ناقص ا ناقص بي. بمعنى اخر عندي دابا ا هي اكس وعندي بي هي واحد. دوك غتعطيني ا ناقص بي هي اكس ناقص واحد عامله شنو لا ا اس 2 اللي هي عندي اكس اس 2 زائد اكس في واحد اللي هي اكس زائد واحد اس 2. دونك هذه هي لا فاكتوريزاسيون تاع جي. الوغ نتمنى هادشي يكون مفهوم. نمشيو دابا لديك كا. دونك اون كا عطاونا كا تما شحال كتساوي كانوا لنا فاكتوريزيوها. كا هي اكس اس 12 شي اللي عجب هذا موان 2 اكس اس 6 زائد واحد. تبعوا معايا شنو غندير. هاد اكس اس 12 راه هي اكس اس 6 كلشي اس 2
هي إكس أس 6 كلشي أس 2 ناقص 2 فوا إكس أس 6 فوا 1 زائد هاد الوحدة هادي نقدر ندير ليها أس 2 علاش؟ لأن 1 أس 2 كتساوي 1. دوك واش كتلاحظوا هادشي كيتكتب على شكل أ أس 2 ناقص 2 أ فوا بي زائد بي أس 2. عندنا أ هي إكس أس 6 وعندنا بي هي 1. هادشي كامل أس 2. مزيان. يلاه تبعو معايا شنو غندير. ردو معايا البال. هاد إكس أس 6 نقدر نكتبها هي إكس أس 2 كلشي أس 3. دوك عطاتيني هادي هي إكس أس 2 كلشي أس 3 ناقص هاد واحد نقدر ندير لها هي 1 أس 3 حيت 1 أس 3 هي 1 وناقصها هي كلشي أس 2. راه تبعو معايا هادي راه قاصحة المريضة شي شوية. دوك عندنا أ أس 3 ناقص بي أس 3 ها هي أس 2. أ أس 3 ناقص بي أس 3 غنمشي نطبق البروبريتي الأخرى. أ أس 3 ناقص بي أس 3 دابا عندي أ هي إكس أس 2 وعندي بي هي 1. دوك تعطينا إكس أس 2 ناقص 1 عامل شنو؟ عامل الأ أس 2 اللي هي إكس أس 2 كلشي أس 2 زائد إكس أس 2 في 1 اللي هي إكس أس 2 زائد 1 أس 2 اللي هي 1. مزيان. تساوي يلا نكمل هنا. يلا هادي براسها راه ممكن نعملوها واخ. هاد إكس أس 2 ناقص 1 راه هي إكس ناقص 1 عامل لإكس زائد 1 عامل هنا إكس أس 2 عطينا إكس أس 4 زائد إكس أس 2 زائد 1 كلشي أس 2. شنو درت من هنا لهنا؟ هاد إكس أس 2 ناقص 1 إكس أس 2 ناقص 1 نقدر نكتبها هي إكس أس 2 ناقص 1 أس 2 من آخر هي شنو؟ هي إكس ناقص 1 عامل لإكس زائد 1 المتطابقة هامة لهاديك البروبريتي الثالثة هي هادي. باش عوضتها هادي عوضتها بداكشي اللي كتساويها وداكشي الآخر هنا إكس أس 2 أس 2 راه هي إكس أس 4 ها هي إكس أس 4. مزيان. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك هادي هي لا فاكتوريزاسيون تاع ما تنساوش راه كاين 1 أس 2 كلشي أس 2. هادي هي لا فاكتوريزاسيون تاع كا الور كا إيكال. مزيان. نرجعو لداكشي اللي تاع بكا تاع بها ال. دونك قلنا ال شنو كتساوي ال؟ عطاوها لنا هي 3 إكس موان 5 لو تو أو كاري بلس 4 إكس بلس 2 لو تو تاع 3 إكس موان 5. ردوا معايا البال. هاد 3 إكس موان 5 أو كاري شي حاجة أو كاري هي ديك الحاجة مضروبة في نفسها جوج مرات. ونعاود نكتب هادشي. مزيان. 3 إكس ناقص 5 كاينة هنا وكاينة هنا دونك نقدر نفاكتوريزي بها. هي 3 إكس ناقص 5 عامل خبيها وشوف كتب داكشي اللي غيبقى. هي 3 إكس ناقص 5 وإلا خبينا هنا غتعطينا زائد 4 إكس زائد 2. علاش انا ما درتش الأقواس؟ لأن عندي غير زائد. كون كانت ناقص لا خصني ندير الأقواس. خصني ندير الأقواس هنا كون كانت هنا ناقص. دوك عطاتنا هي 3 إكس ناقص 5 عامل 3 إكس زائد 4 إكس هي 7 إكس ناقص 5 زائد 2 هي ناقص 3. دونك هذه هي لا فاكتوريزاسيون تاع ال. دونك ال إيكال. مزيان. نمشيو ديك ان. قلنا ان شنو كتساوي؟ كتساوي هي إكس موان راسين جوج لو تو أو كاري موان راسين تاع جوج إكس موان 2. مزيان. شوف معايا شنو غندير. شي حاجة أو كاري هي مضروبة في نفسها جوج مرات. لاحظوا معايا هنايا هاد جوج هادي عندنا إكس هي الراسين تاع إكس أو كاري
دونك الا مشيت حطيت بلاصه اكس جوج غتعطينا جوج هي الراسين تاع جوج او كاري. وشنو هي شي حاجه او كاري؟ هي الراسين تاع جوج فوا الراسين تاع جوج. دوك غتعطينا شنو؟ موان الراسين تاع جوج اكس. وشنو هي هاد جوج هادي؟ هي الراسين تاع جوج فوا الراسين تاع جوج. هنا عندي الراسين تاع جوج غادي نفاكتوريزي. دونك هاد الموا هي غادي نفاكتوريزي بالراسين تاع جوج لان كاين هنا وكاين هنا. دونك غتبقى لنا هنا اكس وهنا غادي ملي غتفاكتوريزي بوحده غتبقى لك وحده هنا. شوفوا معايا دابا هادي كاينه هنا وكاينه هنا غادي نفاكتوريزي بها. هي اكس موا الراسين تاع جوج عامل كتب داكشي الاخر اللي حداها اكس ناقص راسين تاع جوج. وهنا شحال يبقى لنا؟ تبقى لنا موا الراسين تاع جوج. هنا عطاتنا اكس موا الراسين تاع جوج. موا الراسين تاع جوج هي موان دو الراسين تاع جوج. هذه هي لا فاكتوريزاسيون تاع ان. نتمنى هادشي يكون مفهوم. شنو نمشيو لديك اخ قلنا عطاونا اغ هي شنو؟ هي 8 اكس لا بيسونس 4 27 اكس ناقص 4 اكس كاري لو تو فاكتور تاع 2 اكس موان 3. شوفوا معايا شنو غندير. غادي نمشي هنا نفاكتوريزي باكس. كاينه اكس هنا غادي نفاكتوريزي بها. دوك غتعطي لنا هي 8 اكس لا بيسونس 3 موان 27 حيت فاكتوريزيت باكس. هنا 8 ها هي اكس لا بيسونس 1 فوا اكس لا بيسونس 3 هي اكس لا بيسونس 4. هاد الموا ها هي هنايا اكس 27 ها هي مزيان. دوك ما درت والو غير هنا فاكتوريزيت باكس 2 اكس موان 3. يلا تبعوا معايا فيكم اكس عامل. هاد 8 نقدر ندخلها ندير كلشي لا بيسونس 3 غتعطينا هي 2 اكس كلشي لا بيسونس 3 موا شي حاجه ندير لها لا بيسونس 3 تعطيني 27 هي 3. دونك اش كتلاحظوا هادي كتكتب على شكل ا اس 3 ناقص ب اس 3. ا اس 3 ناقص ب اس 3 شنو كتساوي؟ هي ا ناقص ب عامل ا اس 2 زائد ا بي من اخر تعطينا 2 اكس فوا 3 زائد ب اس 2 اللي هي 3 اس 2 عاد ناقص 4 اكس اس 2 عامل 2 اكس ناقص 3. يلا تبعوا معايا اش غيوقع. هاد 2 اكس ناقص 3 كاينه هنا وكاينه هنا غادي نفاكتوريزي بها. ها هي 2 اكس ناقص 3. نكتب داكشي الاخر اللي غيبقى نخبيها. اش غيبقى؟ غتبقى لنا هاد اكس هي اكس عامل هادشي. على حسبوا معايا دابا شحال كيساوي هادشي. 2 اكس اس 2 هي 4 اكس اس 2 زائد 2 في 3 في اكس هي 6 اكس 3 اس 2 هي 9. مزيان. وملي غنخبي هنا تبقى لنا ناقص 4 اكس اس 2. مزيان. نرجع ونكمل هنا. تساوي دوكا تعطينا هي 2 اكس ناقص 3. يلا شوفوا معايا شنو غندير دابا. غادي نحاول نشرح. هنا اكس في 4 اكس اس 2 هي 4 اكس اس 3 اكس في 6 اكس هي زائد 6 اكس اس 2 اكس في 9 واخا اكس فوا 9 هي زائد 9 اكس. ما تنساوش ناقص 4 اكس اس 2. يلا شحال يعطيني هادشي؟ عطاتنا هي 4 اكس اس 3 6 اكس اس 2 ناقص 4 اكس اس 2 هي 2 اكس اس 2 زائد 9 اكس. مزيان. دونك هنا كاينه اكس هنا وكاينه اكس هنا وكاينه اكس هنا غادي نفاكتوريزي بها. هي اكس عامل شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا هي 2 اكس موان 3. شحال غيبقى لنا؟ ما تنساوش هنا راه فاكتوريزيت باكس. دونك غتبقى لنا 4 اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 9.
وهذه هي لا فاكتوريزاسيون فينال. دونك شنو سميت هاد العجب هذا؟ ار ياك. دونك ار كتساوي مزيان. دونك حنا سالينا مع ار، دابا غندوزو لديك اس. دوك اش كتساوي اس؟ هي ا على بيسونس 3 موان بي على بيسونس 3 بلس ا كاري موان بي كاري. قالوا لنا فاكتوريزيو هادشي. دونك غنمشي نشوف لا فاكتوريزاسيون تاع ا على بيسونس 3 موان بي على بيسونس 3. هي ا هي ديك الاخرى، هي ا موان بي فاكتور تاع ا كاري بلس ا بي بلس بي كاري. مزيان. بلس وشنو هي الفاكتوريزاسيون تاع ا كاري موان بي كاري؟ هي ديك الثالثه، هي ا موان بي فاكتور تاع ا بلس بي. مزيان. هاد ا موان بي كاينه هنا وكاينه هنا، غادي نفاكتوريزي بها، نعمل بها. مزيان. نكتب داكشي الاخر اللي بقى. غتبقى لنا هي ا كاري بلس ا بي بلس بي كاري، وهنا اش غيبقى لنا؟ بلس داكشي. بما ان كاينه بلس دونك نقدر نحيد الاقواس. مزيان. دونك ا كاري ها هي بلس بي كاري ها هي بلس ا بي بلس ا بلس بي، ونخليو هادشي كيما بحال هكا. صافي هادي هي لا فاكتوريزاسيون. الوغ اس ايكال. مزيان. واش باقي ممكن نفاكتوريزي هادشي؟ لا، ممكن ندير هنايا وممكن نفاكتوريزي هنا ب ا ولا بي. هادشي هو اللي كيبان لي ممكن نديرو. دوك هنايا الا نقصت جوج ابي، الا نقصت واحد الابي ولا الا زدت ابي، غنزيد ابي عطاتينا هادي مرتبطه هامه. صافي هادي هي لا فاكتوريزاسيون، نخليوها بحال هكا. نمشيو للتي. دونك اون تي شنو كتساوي؟ عطاونا تي هي ا بلس بي على بيسونس 3 موان شنو؟ ا موان بي على بيسونس 3. دونك هادي كتكتب على شكل شي حاجه على بيسونس 3 موان شي حاجه اخرى على بيسونس 3. دونك غنطبق هادي شي حاجه على بيسونس 3 موان شي حاجه على شنو كتساوي. هادي هي لا فاكتوريزاسيون تاعها. يلاه تبعوا شنو غندير. دونك اكس على بيسونس 3 موان ايكغيك على بيسونس 3. لا فاكتوريزاسيون تاعي هي اكس، انا غنسمي هادي اكس، غنسمي هادي اكس وهادشي ايكغيك. دونك اكس على بيسونس 3 موان ايكغيك على بيسونس 3. لا فاكتوريزاسيون تاعها هي اكس موان ايكغيك. ها هي اكس موان ايكغيك. علاش درت البارونتيز؟ حيت عندي الموان. ها هي اكس، ها هي ايكغيك. مزيان. لو تو فاكتور تاع شنو؟ تاع اكس او كاري. ها هي اكس او كاري بلس ا فوا بي اكس فوا ايكغيك. دونك عطاتينا هي ا بلس بي فاكتور تاع ا موان بي بلس شنو؟ بلس ايكغيك او كاري اللي هي ا موان بي او كاري. مزيان. نحاول نحيد هاد لي بارونتيز. دونك عطينا ا بلس بي موان ا بلس بي. شنو درت هنا؟ الموان ها هي، والموان مع الموان عطينا البلس. مزيان. دونك اش ممكن نقدر هنايا؟ غادي نمشي هنايا. دونك اش غادي ندير هنايا؟ غادي نشر باش نسامبليفي. هنا الهدف تاعنا راه هو نفاكتوريزو. دونك غنمشي لهادشي اللي اونطر هاد لي كروشي هادو. اش غادي ندير؟ غادي نحاول ننشر غير باش نسامبليفي. دونك هادي عطاتنا هي ا كاري بلس 2 ا بي بلس بي كاري. مزيان. لا فاكتوريزاسيون تاع هادي هي بلس ا كاري موان بي كاري، ولا فاكتوريزاسيون تاع هادي هي بلس ا كاري موان 2 ا بي بلس بي كاري. دونك هنا غتمشي لنا الأ مع تعطينا هي جوج بي عامل. يلا شوفوا واش غيوقع هنا. دونك هنا غتمشي لنا هاد بي كاري مع هاد بي كاري. ها شنو اخر؟ هاد 2 ا بي غتمشي لنا مع موان 2 ا بي.
غتبقى لنا شنو غادي يبقى؟ غتبقى لنا هنا ا كاري بلس ا كاري هي 2 ا كاري صافي. هنا حيت حسبتها شنو غيبقى لنا؟ نورمالمون هنا ا كاري بلس ا كاري وهنا ا كاري، دونك غتبقى لنا 3. واش غيبقى لنا؟ غتبقى لنا بلس بي كار. دونك لا فاكتوريزاسيون هي هادي، هي 2 بي لو تو فاكتور تاع 3 ا كاري بلس بي كار. دونك تي هذه هي لا فاكتوريزاسيون تاعو. مزيان. دابا غنمشيو ندوزو لديك ام. دونك عطاونا ام هي 3 اكس بلس 4 لو تو او كاري بلس 3 اكس بلس 4 تو فاكتور تاع اكس بلس الراسين تاع 2 بلس 3 اكس بلس 4. دونك هاد 3 اكس بلس 4 كاينه هنا وكاينه هنا وكاينه هنا، غادي نفاكتوريزي بها. هي 3 اكس بلس 4 وغنكتب داكشي اللي غيبقى. هنا راه عندي او كاري. اشنا هي او كاري؟ هي ديك الحاجه مضروبه في نفسها، دونك غادي تبقى لنا واحد 3 اكس بلس 4. مزيان. هنا خبيها وشوف راه غتبقى بلس هادشي بلس، اذا بويسكو هنا كاينه بلس دونك غنكتب هادشي اللي كاين هنا بلا اقواس، بلس اكس بلس الراسين تاع 2، وهنايا كاينه بلس 1 دونك غتبقى لنا بلس 1. ملي تكون عندك شي موان ضروري خصك دير لا بارونتيز، دير لي بارونتيز هذاك الشيء اللي بغا. انا علاش ما درتش انا لي بارونتيز؟ لان عندي غير بلس. مزيان. 3 اكس بلس اكس هي 4 اكس، 4 بلس 1 هي 5 وبلس راسين 2 ها هي. واش ممكن نجمع هادشي؟ لا. دونك هذه هي لا فاكتوريزاسيون ونحبس هنا. الوغ دونك هذه هي لا فاكتوريزاسيون تاع ان. نمشيو نديك او. قلنا او ايكال شنو؟ ايكال هي 5 اكس بلس 3 هي شنو؟ 5 اكس بلس 3 لو فاكتور ولا موان اكس كاري موان 1، وهنا كاينه 15 اكس بلس 9. هنا نقدر نفاكتوريزي ب 3. عطينا الى فاكتوريزي 3 عطينا 5 اكس بلس 3. هنا هاد الموها هي هادشي هو. انا 3 فوا 5 راه هي 15 بلس ها هي، و 3 فوا 3 راه هي 9. دونك هنا فاكتوريزيت ب 3. علاش؟ باش تبان ليا هادي، حيت هنا كاينه هادي وكاينه هادي. دونك نكتبش انا. ملي غتخبي انا ما يبقى والو، ملي ما يبقى والو حط ان. وهنا شغله حط اش غيبقى لنا؟ غيبقى لنا الموا 3 في هادشي ها هي غنكتبها. هنا راه غيبقى لنا موا هادشي. هنا علاش قلبت هادو؟ لان عندي البرودوي راه البرودوي كوموتاتيف، نقدر نسبق 3 عاد نكتب داكشي الاخر. مزيان. دوك اش غندير هنايا؟ غادي نحاول نبسط شي شويه، غنحاول ننشر غير باش نبسط. دوك تعطينا 1 موان 3 اكس كاري، وهنا الموا مع البوا تعطينا بلس 3 فوا 1 هي 3. مزيان. هي 5 اكس بلس 3 لو تو فاكتور. هنا عطينا 1 بلس 3 اللي هي 4 موان 3 اكس كاري. واش فاكتوريزيت؟ لا، باقي ممكن نفاكتوريزي هادو. شوفي شي حاجه ندير ليها او كاري وتعطيني 4 هي 2. مزيان. ها هي المو اكس، هي شي حاجه ندير ليها او كاري وتعطيني اكس كاري هي اكس، شي حاجه ندير ليها او كاري وتعطيني 3 هي الراسين تاع 3. هنا جوج او كاري هي 4، المو ها هي، الراسين تاع 3 او كاري هي 3 و اكس او كاري ها هي. دوك تعطينا هي 4 اكس بلس 3. هنا هذه كتكتب على شكل ا كاري موان بي كاري، ا كاري موان بي كاري. عندي ا هي 2 وعندي بي هي راسين تاع 3 اكس.
دوك عطاتينا هي 2 موان راسين تاع 3 اكس ا موان بي فاكتور تاع ا بلس بي. صافي هذه هي لا فاكتوريزاسيون ونحبسو هنا. دوك هذه هي لا فاكتوريزاسيون تاع او. نمشيو دابا لديك بي ناخذ لها صفحه بوحدها نخدم مرتاح مزيان. دونك اون ا كيو شنو هي كيو تمايا هي اكس على بيسونس 3 موان 8 موان 4 فاكتور تاع اكس موان 2 بلس اكس كاري موان 2 اكس. تبعوا شنو غندير هنا. اش غادي هذيك 2 شي حاجه ندير ليها على بيسونس 3 وتعطيني 8 هي 2 عندي هنا 8 شي حاجه ندير ليها على بيسونس 3 وتعطينا 8 هي 2. دوك عطاتنا هي اكس على بيسونس 3 موان 2 على بيسونس 8. هذا 2 على بيسونس 8 راه هي 2 على بيسونس 3 راه هي 8. هنا كاينه اكس وكاينه هنا اكس نقدر نفاكتوريزي بواحد اكس. دوك عطاتني اكس موان 2 نشوفوا التعامل اللي درت هنا هو الصح. اكس فوا اكس راه هي اكس كاري بلس مع الموان راه هي الموان و اكس فوا 2 راه هي 2 اكس. غير هنا عندي اكس وعندي اكس فاكتوريزيت بها. هذه كتكتب على شكل ا على بيسونس 3 موان بي على بيسونس 3. غير عندي هنا ا هي اكس وعندي بي هي 2. دونك عطاتينا هي اكس موان 2. غادي نطبق ديك البروبريتي الاخرى هاي. عطاتينا ا او كاري اللي هي عندي في هذه الحاله اكس كاري بلس اكس فوا 2 اكس فوا 2 راه هي 2 اكس بلس اشنو بلس بي او كاري بلس 2 او كاري موان 4 اكس موان 2 بلس اكس فاكتور تاع اكس موان 2. مازال عندي هنا اكس موان 2 هنا وعندي هنا وعندي هنا غادي نفاكتوريزي بها. ها هي اكس موان 2 فاكتور. شوفوا شحال غيبقى. نكتب ملي غتخبيها كتب داكشي اللي غيبقى. تبقى لنا هي اكس كاري بلس 2 اكس بلس 4. مزيان. هنا شحال غيبقى غتبقى موان 4 وهنا شحال غيبقى تبقى بلس اكس. هي اكس موان 2 فاكتور. تبقى لنا اكس كاري هنا 2 اكس بلس اكس هي 2 اكس بلس اكس هي 3 اكس وهنا 4 مع 4 راه مشات تعطينا 0. هنا تعطينا اكس موان 2. هنا كاينه اكس وهنا كاينه اكس نقدر نفاكتوريزي بها. عطاتنا هي اكس بلس 3 اكس فوا اكس هي اكس كاري و اكس فوا 3 راه هي 3 اكس. هاد الاكس غنسبقها هي اكس فاكتور تاع اكس موان 2 لو 2 فاكتور تاع اكس بلس 3 وهذه هي لا فاكتوريزاسيون تاعك. مزيان. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غنحاول نخدم معكم ليكزيرسيس 4 ونلعب عنكم وطلعوا فرياسكم.